تعالوا معايا نتعلم اسماء الحيوانات باللغة الفرنسية. بس قبل ما نبدأ اعملوا لايك للفيديو وكمان سبسكرايب في القناة. يلا بينا. chat, chat, chien, chien, âne, âne, tigre, tigre, singe, singe, agneau, agneau, cheval, cheval, l'éléphant, l'éléphant, lion, lion, vache, vache. لو عجبكم الفيديو دوسوا على الدايرة اللي في النص تحت دي عشان تعملوا سبسكرايب في القناة ويجيلكوا كل فيديوهاتنا الجديدة، وكمان اعملوا لايك وشير عشان اصحابكم الحلوين كمان يشوفوه. باي باي.